انا بالعراق ما واقفة على ابو صمون بحياتي. ابو صمون انا ما واقفة عليه. يرضاها على مرته؟ نعم. عبد الامير الشمر يرضاها مرته تفتر بالاراضي السعودية؟ انا افتر، اتنقل بامن الدولة، انا انتقل ويا المركزية ابني ويا النيابية، انا التقي بامير. هاي المرأة أم واحد من الشباب اللي تم اعتقالهم بالسعودية. ليش اعتقلوهم؟ من كانوا بالعمرة صادف استشهاد السيد، وبوقتها الشباب نشروا على اليوميات صور الشهيد، فتم اعتقالهم بعام 2024. صار 11 شهر هاي المرأة تفتر بالسعودية على مود تطلع ابنها الوحيد، وخطية عوائل الشباب ما خلوا شيء ما سووه. فحبيت أذكر دولتنا الكريمة بعام 2015 لما انخطفوا الصيادين السعوديين بمحافظة المثنى، الحكومة السعودية ما سكتت وطالبت من الحكومة العراقية تعرف شنو مصير الصيادين، واستخدمت السعودية علاقاتها ويا قطر ويا الكويت على مود تعرف مصير الشباب الصيادين. واخر شيء ورا سنة قدروا يطلعون الصيادين ويرجعونهم البلد. نتمنى من دولتنا الكريمة تسوي مثل ما سوت السعودية وتتحرك على مود الشباب، ونتمنى هاي تصير قضية رأي عام مثل القضية اللي صارت قبلها. ترى ذولا هم شباب وهم عراقيين.